شباب، اليوم اعلمكم شلون تضبطون الدقة بجهاز شاومي باد 6. يعني مثلا اذا عندكم غبش او عندكم تشويش او بكسلة بالجهاز، اليوم اعلمكم شلون تضبطونه. الاعدادات، نجي هنا مثلا السعاية كلاسيكي نخليها ملون. ثاني شي نجي وين؟ على السطوع، نعطيها كامل full. شوف هسه عينه شلون كانت الالوان، هسه شلون صارت الالوان اوضح. شباب، اهم نقطة يعني تتأكد مثلا اذا انت محدث او لا، يعني مثلا اخر تحديث للجهاز. وين نجي؟ نجي على الاعدادات، شباب تجون على اول وحدة، تجون على اسم الجهاز، تضغطون ايش؟ ثلاث ضغطات شباب، تطلع لكم وين؟ قائمة. طبعا ما تطلع عندي لان جاي نزلت التحديث. ما تضغط ثلاث ضغطات تطلع لك قائمة وتشوف اذا جاك تحديث تنزل التحديث. شباب، هسه انزل game قدامكم وشوف الدقة شلون تعدلت.